مساء الخير عليكم أعزائي المشاهدين، وأهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامجكم حبة طبطبة. دين العمر، في ديون بنسددها بفلوس وبنخلص منها بإيصال أو ميعاد، لكن في ديون تانية بتفضل معلقة في الرقبة، في رقبة اللي عملها، مش عند البنك، عند ربنا سبحانه وتعالى. ديون ما ينفعش تسددها غير بوجع القلب وبالدعوة من المكسور. ديون ملهاش تمن غير وجع نفس وعمر ضاع وروح اتطفى نورها. في ناس بتفتكر انهم ما عملوش حاجة، وهم في الحقيقة كانوا السبب في نهاية حد وهو لسه عايش. في ديون بتتسدد بفلوس، لكن في ديون بتتسجل في كتاب العمر، ديون روح وكسرة ونفس انطفت من غير ما تموت. ناس بتهون عليها أرواح غيرهم، يجرحوهم بكلمة جارحة، بخيانة، بسخرية أو ببرود. ناس كانت سبب في كسر قلب، في إحباط حلم، في خنقة أمل، وبيعيشوا حياتهم بعدها عادي جدا، يضحكوا ويخرجوا ويتصوروا وينسوا اللي حصل. بس الحقيقة الدين ده ما بيتنسيش أبدا، الدين ده بيعيش معاهم في الصمت وبيتكتب في كتاب محدش يعرف يزور فيه. مش كل ضربة لازم تكون بإيد، في ضربات بتوجع أكتر. ضربة بكلمة بس الكلمة دي طفت نور، خنقت ضحكة، قفلت باب أمل كان مفتوح على الآخر. في دين اسمه أذيت روح بريئة، وفي دين اسمه أنا السبب حتى لو ما قصدتش، وحتى لو الدنيا كلها سامحتك. في حساب فوق ما بيغفلش، في رب شايف وسامع وبيحاسب. قبل ما تأذي فكر، قبل ما تتكلم اسأل نفسك، الكلمة دي هتبني ولا هتهد؟ ولو غلطت ما تتأخرش عن الاعتذار، صلح واعترف، يمكن تلحق تسد دين مش بتغفر بسهولة. عارف يعني ايه تكسر حد؟ يعني ايه تطفي في قلبه على الآخر لمبة النور، تخليه يعيش جسد من غير روح، ويضحك قدام الناس بس من جواه ميت. في ناس ما بتسيبش وراها غير رماد حلم وأرواح مطفية ماشية في الشوارع بتتصنع الحياة. ناس بتعيش في صور سوشيال ميديا، بس في الحقيقة دول كانوا كابوس لحد تاني. افتكر دايما في دين اسمه أنا السبب في الكسرة دي، والدين ده ما بيروحش حتى لو كل الدنيا سامحتك، في رب ما بينساش. قولولي، في مرة حد كسرك قوي حسيت انه طفى فيك حاجة مش هترجع؟ ويا ترى لما غفرت كان علشان ترتاح ولا علشان هو كان يستاهل الغفران؟ خلي في قلبك شوية طبطبة للناس، لنفسك، لكل روح تعبانة. بس كمان خليه يعرف ان القلوب دي اغلى من انها تطفي بايد حد. خلي في قلبك حبة طبطبة، بس كمان خليه يعرف ان القلوب دي اغلى من انها تطفي بايد حد. انا رشا علي، ودي كانت طبطبتنا للنهارده. اشوفكم في حلقة جديدة من برنامجكم حبة طبطبة.